رولا بدي اتحداكي انه انا فيني اشرب اسرع منك، مع انه انا عندي كاستين مي وانت كاسه وحده. إيه سهلة؟ سهلة. طيب بس في شرطين. إيه؟ اول شرط ممنوع تلمسي كاساتي ابدا، وثاني شرط انا حاشرب كاسه قبلك. okay يلا موافقة، سهلة كثير. سهلة. ها؟ لا ما بصير، ما بصير، ليش هيك عملت؟ تفضلي اشربي. لا بصير امسكها صح؟ ممنوع تلمسي الكاسة رولا. بصير ضحكت علي. من هاي ما بدي العب معك.